حديث النهار، برنامج من قناة النهار عراق الفضائية. راح نسولف كل ما يتعلق بمشاكل المواطن العراقي أينما كان. راح نزعل مسؤولين بصراحتنا ومصداقيتنا، وراح ننصف بعض المسؤولين باستحقاقهم في خدمة الشعب العراقي. حديث النهار، شربنا الشاي، تابعونا على قناة النهار عراق.